فاش كتصاوب الاعدادات ديالك كتنضيهم مزيان، كتبقى ناقصك حاجة وحده وهي ال Regedit. شنو هي ال Regedit ولاش كتصلح هاد ال Regedit؟ ال Regedit هي كتصاوب لك الاعدادات ديالك، يعني كتزيد تريقل لك، يعني شي حاجة ديال التليفون كتريقل لك، هذه ماشي زيت وماشي ديك الهار. المهم دابا الطريقة غنوريكم الطريقة كيفاش غتشارجيوها وطريقه التركيب. ما عليك الا تتبع الفيديو من الاول حتى الاخر ونبداو الفيديو. نجربوا ال aim ديالنا كيف دايرة، بحال بانت لي شي فوهيل. ايه فهمتي، ما تحكمش بزاف، نضرب صفيرات. ال aim يعني دابا مصاوب الحساسية ومقاد الاعدادات، يعني انت فاش تقاد الاعدادات وكان الحساسيه فيديو الجاي غتلقاوها، يعني تولي عندك aim واعره. ها انتم كضربوا شوية الصفر عاوتاني، ماشي شي صفار ولا شي حاجه، يعني كنضرب شوية احمر، فهمتي، صفار واحمر. تحكم لي شوية هادي بلا Regedit، يعني ال aim ديالي طبيعي. انت عندك ال aim باينة غيكون ما عاجبكش، هادشي علاش دخلت هاد الفيديو. ما عاجبكش ال aim، نوريك الطريقة وما عليك الا تبدا معايا مزيان. دابا غنخرجوا غنخدموا ال Regedit ديالنا ونشوفوا ال aim كتولي. بالنسبة للاندرويد، الى وصل الفيديو 500 like ولا الفيديو الجاي غندير لكم بلا 500 like. اول خطوة هي كتشارجي واحد الملفات اللي كتلقاهم تما ساهلين، كتدخل هاد الاختصاره ولا قبل دير دخل الملفات، كتلقى هادي هي فين شارجيتي ديك الملف. نمسحو هذا هكا، مسح مسح. كما كتشوف هنا غتوريك على هاد الملف هذا، غتمشي للاعدادات ديال التليفون iOS 15 الفوق، هاد كيخدم في اي iOS. كدير تثبيت، كيطلبوك هنا الكود ديال التليفون، كدير الكود ديال التليفون، كدير تثبيت مرة اخرى، تثبيت مرة اخرى، كيكون دابا فعلتي واحد شويه. المهم كتخرج بحال هكا، كترجع الاختصارات، كتورك على هاد ال panel اللي هو هذا، كيرجعوك ل Free Fire، كتورك على هنا، مورا كتدخل جوجل كتاكتيفي هاد الملف هذا Aim Trick، ها هو. تصبر شوية، دابا غنشوفوا ال aim ديالنا صافي كيف يرجعوا الاسلحة. نشوف دابا غنوليو شوية بزاف. كما كتشوف الشيء aim لاصقه في الراس كما كتشوف. دابا ناخدو شي سلاح اخر بحال نقار و 80 aim كتلصق في الراس. كاين صفرا، يعني صفرا راه ماشي زيت هاد ال Regedit بصح. ها انتم كما كتشوفوا باش نطلع هنا، ها انتم كتلصق في الراس، شفتيها ريقله تخدمها مع شوية الاعدادات وانت دبرتي على بغيتو الطريقة ديال التركيب وما عرفتيش، ما عليك الا تدخل عندنا الواتساب groupe ديالو في الوصف. واي وانا التليفون باقي جديد، يعني ما مولفوش، يعني انت اللي كنتي راه التليفون راه مولف العام. المهم كما دابا تشوفوا هذا هو اللي كان في هذا الفيديو هذا. فغدا ولا بعد غدا غنلوح لكم فيديو اخر ديال الحساسية كيفاش تصاوبها ولا الحساسية ديالي والاعداد ديالي. كان معكم نيفو، نقول لكم.